فمش ناس عندهم حساسيه مزقوق. ينجم هو اي مأكول ينجم يعمل افكتيفمون حساسيه. هو سورتو سو سون لي فروي سيك اللي ينجموا يعملوا حساسيات. داكوغ الفوقاني الزينه يعني فوالا البوفري واللوز هذوكم الكل ينجموا يعملوا حساسيه افكتيفمون. مي جينيرالمون العباد اللي تبدا عندهم حساسيه من لي فروي سيك يبداو يعرفوا الافانس. معناها ما نتصورش ما يزينوا بلوتو شي لي زانفون وقتها ما يزينوش. وي ما يزينوش بالفيكتيفمون خاطر هما راهو جينيرالمون الحساسيات معناها ماهيش كونتيتي ديبوندونت. معناها ساعه ما نعرفش انا اون مامان باش وليد عنده حساسيه وليد ما عندوش كيف تزين يفو فير تري تري اتونسيون خاطر ساعات حتى على ريحه تنجم يعملوا افكتيفمون دو لورتيك. هو جينيرالمون الحساسيه تتسمى من نوعيه دو لورتيكير معناها كلي هكا بدانهم يفرفض. بون سو كون كران لو بلوس سي سكون ابل دو لانجوديم كلي هكا فمهم يتنفخ ويتقسم ونفس هذاك اخطر. فوالا بي هاو دخلنا ديريكت في صلب الموضوع. من الفاكهه نتاع الزقوقو. اليوم وقت اللي نحكيو على الطفح الجلدي كل ما ينجم يظهر على الجلدة معناتها هل انه يكون ميساج من البدن الحاجات معينة كما كنت تحكي توا حساسية تنجم تكون من ماكلة حساسية من ان كونتاكت بحاجة معينة والا زادت نجمش تكون دي ميساج من مشاكل اخرى ما عندهاش علاقة بالجلدة. كيفاش نجموا نحكيو على الطفح الجلدي هذايا والترادكسيون بتاع كل ميساج؟ هو راهو الأمراض الجلدية الكل معناها نقولوا الأعراض الجلدية الكل ينجموا يكونوا وبريسك معناها كو سوسوا من انواع الطفح معناها لي زيرuptions الكل كو سوسوا دو لورتيكير ولا حتى القشور ولا نوع نتاع صدفيه ولا حتى تو سكي فنير معناها الشعر والاظافر راهم ينجموا يدخلوا في نطاق سكون ابل احنا كو سوسوا دي مالادي سيستيميك. لي مالادي سيستيميك هما امراض التهابات تصيب العديد من الاعضاء اللي الجلد فيهم تنجم تكون من اهم الاعراض واللي هذيك ساعات ماهيش هي اخطر حاجه اجيري مي هي الكاش حاجه اخرى. صحيتك بلا هي الكاش حاجه اخرى اون اتانت في الكليوي في المفاصل في القلب. دونك هذا سي سكون ابل لي مالادي سيستيميك واللي هما يعرفوهم الاخصائيين في الامراض الباطنيه. مي بخلاف هذيا الاعراض الجلديه تنجم تدخل في نطاق امراض نتاع اجهزه معينه معناها في باغ اكزومبل الامعاء والكبد في مثلا امراض الدم لا قدر في دي كانسير في امراض الكلى على خاطر بون كو سو سوا كيما نقولوا احنا فما علاقه مباشره كيما نقولوا هاك الالتهاب مثلا باغ اكزومبل Je cite à titre d'exemple مثلا فما la maladie de Crohn. La maladie de Crohn هذيا مرضى التهاب تصير في الامعاء في الامعاء من الدقيقه حتى للغليظه واللي تنجم كو سو سوا في نطاق الالتهاب الكل هذيك تعطي مثلا اعراض كسوسوا على مستوى الفم ولا على مستوى الاعضاء التناسليه والا فهمت والا ساعات كم هي تعمل قله امتصاص تاع الناس ما تاكلش بالكدا عندهم الاسهال فما تصير ساعات نقائص في الجسم نتاع فيتامينات نتاع املاح معدنيه اللي هما سا سو ترادوي افكتيفمون على الجلد. باغ اكزومبل مثلا النقص في الزنك عنده نوع نتاع التهاب يبدا تخش عليها نقولوا احنا لا ديرميت سيبوريك حاجه تشبه هكاك التهاب حول الفم حول فتحه الشرج. فهمت كيف تنجم مثلا النقص في الحديد ينجم يعطي التهاب في اللسان. هو en fait le message à faire passer généralement احنا اهم حاجه عندنا معناها كيما نقولوا اللي تكون واحد مثلا يجي يعدي على مرضى جلديه بهذاك يديكوفر حاجه اخرى وكيما نقولوا احنا ساتير اون سونيت دالارم ونبعثوا للاخصائي خاطر معناها ساعات راهو سي ان سيمبتوم بانال معناها اعراض بديهيه حكي اي عبد ينجم يحك صدفة ولا قدر الله لطف بون جو نو با فيغ ان ميساج اللي يخوف الساده المستمعين. مي ساعات الناس يقول لك عندي حساسيه ومن بعد في الاخر تطلع هي هذيك مثلا سيمبتوم نتاع مرض نتاع باغ اكزومبل ان لانفوم ولا امراض اخرين. دونك سي بيان كو لو سبيسياليست بيان سور جينيرالمون لي سبيسياليست ولا حتى الزملاء لي جينيراليست يبداو عندهم في مخهم هاك الحكايه
الحكايه هذيك نتاع بوتيتر كو ينجم يدخل فوالا دونك هذا الكل علاش قلنا معناتها باش يكون كما قلت انت لا بريز دو كونسيونس او سيريو سورتو نتاع اي طفح جلدي بور كونسلتي وينجم حتى لو ديرماتولوج يوجهك الان سبيسياليست اذا كان فما عنده في حاجه. ولكن هوني باش كما قلتي ما نخوفوش العباد وقتاش نحكيو على اون الرجي كيفاش اون مامان تفيق بصغيره ولا حاجه معناتها ما نخلطوش لي كاز اكستريم تو سامبلومون لازمها elle commence par consulter un allergologue ولا تشوف اذا كان صغيرها عنده حساسيه ولا لا. شنو من الحاجات اللي سور اعراض نتاع جوست اون سامبل الرجي؟ Bon, من ناحية par exemple توا l'allergie, bon, فما l'allergie ça aussi c'est un grand chapitre. معناها فما les urticaires, فما l'eczéma, فما هو généralement كيبدا صغير. Souvent le pédiatre il est هو أول عبد يمشي له ساعة que ce soit الأم وعنا الوالدين ولا الطبيب هو يظهر له اللي فات مستوى كيما نقولوا بلاكش دخلنا في الاختصاص. في هذاك فما أنواع نتاع تحاليل، فما كي تبدا لي تندو نتاع سي توت الحكايه. معناها يلزم واحد يتبع. فما سكون ابل احنا لانتيروغاتوار معناها تتصنت بالكدايه لندرا فما اون نوسيون ديريديتي. اسكو الوالدين باغ اكزومبل عندهم حساسيه تبدا باغ اكزومبل ما فماش ولا باغ اكزومبل بدات مخر صعيب فين حساسيه تبدا مخر سورتو عند الاطفال. كان بدات مخر يلزمنا نزيدو ندقوا نتبعوا. فما تحاليل، فما بوتيتر ساعات انواع نتاع نقولوا احنا تحاليل كو سو سوا بيوبسي معناها ناخذوا عينه من الجلده، تحاليل بيولوجيه. فما ساعات نلتجؤوا لنوع نتاع كا بار كا معناتها فوالا هو توجور او كا بار كا. انا شنو نقول كي تبدا فما اعراض جلديه خذات كيما نقولوا مجرى شويه بعيد على الحاجات الطبيعيه. مثلا حب شباب يا رسول الله ما فماش سي ما بروشين كيستيون جوستومون 90% من المراهقين يعملوا حب شباب. كي باغ اكزومبل مثلا مراه كبيره عملت حب شباب et ben ندخل dans un contexte bien déterminé. اول سؤال باش تسالها طبيب الجلده يا لندرا باغ اكزومبل الدوره نتاعك منظمه ولا لا، يا لندرا عندك شي مثلا ما نعرفش شي في الجلده تيح في الشعر. هاك الاعراض هذوك معناها انا نقول يلزم ديما طبيب يتصنت بالكدا ويبربش شويه باش على ضوء هاك المعلومات هذوكم يتوجه. نجم تكون ما نعرفش فما ساعات مشاكل في التيرويد، مشاكل في ليزوفير، مشاكل فهمت. دونك صحيح فينالمون احنا خاطر عملنا حتى العنوان سو فورم دو كيستيون. هل صحيح انه الجلده تعدي دي ميساج على تاع سونتي نتاع العبد؟ دونك سي ان وي. اخر سؤال جوستومون نرجعوا توا للوجه، نطلعوا للحب الشباب اللي هو من بين لي مانيفيستاسيون جوستومون اللي يظهروا في عمر معين في علاقه، ولكن مش عند الناس الكل. علاش الناس عندهم حب شباب وناس لا؟ وهو السؤال اللي اشاك فوا معناتها نفسروه بالجلده الدهنيه. ليش شنو وراء ظهور حب الشباب؟ هي مرض نتاع الغده الدهنيه. بون في فتره المراهقه ولا معناها هذيك فما شويه مازلت ما ركحتش كيما نقولوا احنا لي هرمون. بون هذاك اون لو مي دو كوتي. مي فما باغ اكزومبل كيما قلت بالنسبه للكهول كل ما ينجم يأثر على هاك الغدة الدهنية كو سو سوا عوامل خارجية كيما نقولوا احنا مكياج يسكرك لي بور مثلا. فما عوامل داخلية هرمونات داخلة بعضها. فما عباد باغ اكزومبل عندهم مشاكل في لي زوفير كيما قلت لك. فما عباد عندهم مشاكل في لي سورينال. فما عباد ياخذوا أدوية يخليوك الغدة الدهنية هذيك تشتغل بزايد كيما لي زانتي توبركولو ولا لي كورتيكويد ولا حاجة. فما شو ايش نقول لك ديما فما سبب. حاجه اخرى فما زاده الماسك اللي نلبسوه عنا قريب العامين توا مالوغوزمون زاده هو فوالا. انا نقول معناها الكوفيد عنده تاثيره على الوجه دو بار برينسيبالمون لو ستريس باسكو لو ستريس زاده ايت ان فاكتور من حب الشباب على المتاخر. وفما زاده الماسك، فما تبلبيس في الاستعمال المساحيق ولي كريم وهذايا سورتو الماسك جوتابل معناتها يخلي يعمل شويه ماسك. والله جو بونس بلوتو كو لو ماسك جوتابل. انا ديما نقول معناها نقول لهم ياخذوا الماسك اللي شبه طبيعي اللي فوالا اللي خاطر باش ينقص الاحتكاك مع البشره نتاع الوجه. جو كونفيرم.
ميرسي بوكو دكتوره. دونك اليوم ضيفتنا في صحتك لاباس اسماء سيود ديرماتولوج على التفسير هذا الكل اللي بيه فهمنا انه ديما يا ان ميساج ديريير اي طفح جلدي. دونك يفو كونسلتي باش واحد يعرف بالضبط شنو اللي موجود. سيغتينمون ما نجموش هكا اون دوفين الا ما يكون واحد يرى في الحاجه باش يفهم شنو، ولكن بلوزيور بيست. دونك اول حاجه يبداو بها يفو كونسلتي ومن بعد البقيه تاتي. شكرا لك، يعطيك الصحه. ان شاء الله كان الخير. يعيشك. ميرسي. نقول لك ميرسي بوكو.